اليوم 14 من رمضان، بس العزيمة ورا الفطور. تتخيلون اليوم شقد ميت عطش. ال dress code، الالوان احنا بكيفنا نختارها، بس لازم تكون عربيه، يعني انه يبين احنا عرب. ودا تشوفون انه انا مسويه smoky eye، فال outfit راح يكون هذا. خل البسها وارجع لكم. بنات، راح البس هاي القلاده وياها، اخذتها من سوق القلعه. مو عبالكم انه هاي ذهب وانا مشتريتها 4 ملايين ما اعرف 5 ملايين، لا والله. بس مو مشكله، هالمرة لبستها مو حقيقيه، مرة الاخرى راح تكون حقيقية ترى. وراح البس هاي هم، بالمناسبة مو كل شي تشوفوه على الانترنت يعني هو حقيقي. وراح البس هذول التراجيات. احس يحتاج لي البس الحذاء الذهبي والجنطة الذهبية، ما عندي غيرهم. وهيجي راح يكون هذا ال outfit النهائي. نسيت الشال، دقيقة. ما اعرف ليش حاطة الشال، بس انه هاي الحركات والفيكات مال البنات.